بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي يصلي عليكم وملائكته سبحان ليخرجكم من الظلمات إلى سبحان الله سبحان الله سبحان الله अपने हाथों को उठा के कहिए सुभान अल्लाह नहीं बोलिए सुभान अल्लाह ليخرجكم من الظلمات إلى النور سبحان الله سبحان الله وكان بالمؤمنين رحيما سبحان الله سبحان الله تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم سبحان الله وأعد لهم أجرا كريما سبحان الله سبحان الله ما شاء الله يا أيها النبي سبحان الله إنا أرسلناك شاهدا سبحان الله سبحان الله شاهدا ومبشرا ونذيرا سبحان الله سبحان الله شاهدا ومبشرا سبحان الله سبحان الله ما شاء الله شاهدا ومبشرا ونذيرا سبحان الله سبحان الله وداعيا إلى الله بإذنه سبحان وسراجا منيرا सभी मोहम्मद से बोलिए सुभान अल्लाह फिर बोलिए सुभान अल्लाह अपने हाथों को उठा के कहिए सुभान अल्लाह وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الوكيل